بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على رسول الله. عندنا اليوم سلمكم الله نتكلم عن السيفون ومشاكله. انه يجي فترة ما يمسك الماء، يقعد يهرب الماء من هذه المنطقة. فايش الحاصل؟ اما ان تكون الموية زايدة بحيث انه هذا ما يكون موزون صح، فتزيد منسوب الماء فيدخل الماء من الفتحة هذه، يقوم ايش؟ يخرج الزايد من تحت. طيب، إن كانت المشكلة إن الماء ما يخش من هنا، يكون منسوب الماء زايد فيدخل من هنا، معناته هذا إنه العوامة هذه ما هي موزونة. إما أنك تثنيها بالشكل هذا أو تزيد الثني بحيث إنه لا ارتفع منسوب الماء، ضغط على القفل هنا يضغط على القفل فيوقف ايش؟ تسرب الماء داخل السيفون. طيب، لقينا ان هذه المشكلة ما هي حاصلة. نجي المشكلة الثانية، يكون عندك رمل، شايف؟ مع تسرب الماء يكون عندك رمل، الرمل هذا يمسك الجلدة من تحت. شوف اوريكم الان. نفك العوامة هذه، نطلعها، نجي للسيفون. شايف الحركة هذه؟ عشان لو جينا نقفله نطلع برا. شوف، بس باللف تلفه وتطلعه. شوف هذه الجلدة يعيقها الرمل، يجيها الرمل ويمسكها ويخليها فاصل. الرمل يمسك هذا ويخليه فاصل بينه وبين المويه هذا والبلاستيك اللي هنا اللي عمال ليش تسوي لها قفل، ويبدا التهريب وما يوقف. تلقى السيفون عندك شغال على طول، المويه بتمشي. فناخذ هذه نطلعها وننشف المنطقه هذه ونمسح الرمل اللي يكون داخل فتحه السيفون من داخل. طيب، لو جينا نركبه، تركيبه جدا سهل، بس بالطريقة هذه توزنه لأنه فيه أقفال في الداخل، وخلاص انتهى الأمر. تقوم هذا تطلعه، تعطيه سنة واحدة بس عشان تركب ايش؟ تحط الغطاء وتدخل ايش؟ السحاب حق السيفون. وصلى الله وبارك. يلا، اشوفكم على خير.